الاشتغالات تاعهم ورغم العمل تاعهم نزالوا يجوا يحضروا. خير من الناس اللي دايره مسجله في الجمعيه العامه وفي القائمه وعمرها لا حضرت معمرين نتاعها، ولكن في مره اخرى ان شاء الله بالتنسيق مع اعضاء الجمعيه العامه نديروا حل لهذه الغيابات. كل عام والله جمعيه عامه دائما الغيابات ما يحضروش الاعضاء ما يحضروش. احنا بعد ان شاء الله نفوت الجمعيه هذه ومع الاعضاء وكان نتفاهموا على اساس انه شحال يجي الجمعيه العامه ينحوها ولا راه قاعد معمرنا الكره لا فايده. المهم قالت البركه في البلد لا طبقا للقانون النصاب هنا بالنسبه للقانون المكتمل هذه الجمعيه العامه الثانيه مهما كان التعداد. أعيد الشكر للحاضرين. أما بعد في جدول الأعمال هو تقرير المالي والأدبي للفترة الممتدة من جوان الآخر ديسمبر 30 ديسمبر. نقرأ على مسامعكم التقرير الأدبي ثم نعطي الكلمة إلى الإمام بيعطيكم التقرير المالي من هذه الفترة اللي انضافت. أولا بعد السلام أيها السادة أعضاء الجمعية العامة، تقدم السادة المحترمة الحاضرة في الجمعية بهذا التقرير، ونحن واثقون بأن تقريرنا هذا سيحظى بالرعاية والمتابعة من طرفنا كما عودتمونا دائما لحرصكم على الوقوف بجانب فريقكم أمل المساعدة. إن فريق أمل المساعدة لكرة القدم الممثل الوحيد لولاية السيناء والجنوب الجزائري في القسم المحترف الثاني، ويعتبر من أفضل الفرق الوطنية. فهذا الفريق الذي تأسس سنة 1940 استعاد بريقه منذ صعوده القسم المحترف الثاني، حيث يحتل الآن المرتبة العاشرة في التاسعة في الجولة الثالثة والعشرين لهذا الموسم. الذي أمل المساعدة لكرة القدم، وبالنظر إلى تاريخه وتاريخ كرة القدم في المنطقة يمكن اعتباره مزرعة لتفريق المواهب واللاعبين الذين حملوا ألوان عدة فرق وطنية في الأقسام العليا. اليوم يعيش أمل المساعدة لكرة القدم وضعا شاذا بسبب نقص الموارد المالية، لأن خزينة النادي باتت لا تفي بمتطلبات هذه المرحلة التي بلغها أمل المساعدة بعد صراع لسنوات طويلة من أجل الوصول بالفريق إلى مصاف هذه الأندية المحترفة لكرة القدم. فهذا الفريق اليوم تحت وطأة اليأس وضبابية الرؤية نحو المستقبل والأزمات المالية المتكررة، ليس أزمة غير السنة، الأزمة المالية متكررة كل عام. عندنا مشكل مالي في الفريق التي عاشها الفريق منذ وخاصة منذ انطلاقة هذه السنة هذا الموسم البطولة، وفي ظل غياب الدعم الحقيقي والتي أثرت سلبا على نتائج الفريق في البطولة بعدما كان يتصدر الترتيب في هذا الوقت بالذات وفي ظروف كهذه التي لم يسبق لأمل المساعدة أن عاشها. عمر أمل المساعدة ما عاش هذه الأزمة المالية في الماضي، وفي ظل الظروف الراهنة التي يمر بها الفريق والمرحلة العصيبة التي يجتازها والخوف من المستقبل، لأن مستقبل أمل المساعدة غامض. تكرض على البلدية ولا انتاج الصور دي ما جاش روح على البلدية وده ما عندوش حتى مستقبل، لازم له مرة بسبب قلة الموارد، إذ أن هناك أمثلة كثيرة. لذلك لا نحجب عن تبرير العديد من الظواهر، ما نقدرش نبرركم بزاف ده، ولكن النظام التي يعيشها من المساعدة الكثيرة. هذا الفريق كنا يعتبر من الفرق الفقيرة قياسيا بالفرق المنتمية للقسم المحترف الثاني، ونحن الآن متخوفين بعدم مواصلة المنافسة في المستقبل على خلفية عجز إدارة النادي في توفير الأموال الخاصة بمرتبات اللاعبين والمدربين ومصاريف خوض المباراة ونقل إلى
السادة أعضاء الجمعية العامة، وصل بنا الحال على الاستدانة الشخصية بمبالغ مالية كبيرة من أجل استمرارية الفريق بين فرق النخبة ومحاولة إسعاد الأنصار التي باتت اليوم قلقة على وضع الفريق المتردي ماديا. فمنذ توصيفنا كنا نأمل أن لا نجد عراقيل، نتمنى بأن ما نجدوش عراقيل ونجد أذانا صاغية لدعم هذا الفريق، ولكن تجري الرياح إلى ما لا تجتهده. إن استعراض حصيلة عمل نادينا خلال هذه الفترة والتي تعتبر إيجابية بالنظر لعدة عراقيل واجهنا خلال هذه الفترة الحمد لله رغم قلة الإمكانيات المادية، ويرجع الفضل في ذلك إلى تضافر جهود كل أعضاء الفريق والمكتب المسير والتدبير النزيه والشفاف والديمقراطي لشؤون النادي. حنا راه يقول لكم اخرين ما خدام يخدم وحده، جبت باه يعاونوني وعمري من البدايه وحنا نشاوروا في بعضنا، والمكتب كاينين حاضرين وكاين اللي غايبين اللي ربما يقولوا ما نشاورش. انا من بدايه المده كان ما شاورتش درت رايي ربما راني ناجح 1000%. رغم ذلك كما اشرنا اليه سالفا فكانت النتائج متفاوته من صنف الى صنف رغم وجود فرق لها تاريخ في كرة القدم الجزائرية، فرق كبار من لعبوا معا عندهم تاريخ. تلعب مع اتحاد الوليدة فريق جال وصال في القسم الوطني الأول منذ تاريخنا. سراغ اللسان هذا من فرق رجال شبيب البجاية، اتحاد الشباب. الفرق هذه الكل حتى مسكت الجزائر في البطولات الافريقيه ولا هم باعه ولا هم اموال ولا هم منفعه. رغم ذلك قلنا فريق كانت النتائج تاعو متفاوته من ساعه تطلع ساعه تهبط، وهذا حسب الامكانيه تاع كما نشير للنتائج الطيبه التي تحصلت عليها الفرق الصغرى، مثلا كالأصابع التي حصل على المرتبة الأولى على مستوى مجموعته بكل جدارة واستحقاق في عدة دورات ولائية وفي دورة وطنية مع الأكاديميات الرياضية الموجودة على المستوى الوطني في الجلفاء مؤخرا، وحصلت على نتائج إيجابية. فهذه الحوصلة الملخصة في بعض الأسطر نشكركم على إصغائكم وتفاهمكم، والشكر لكم من دعم الفريق من بعيد أو من قريب، كما أشكر من وضعوا ثقتهم في شخصي واستدنت منهم بعض الناس اللي كثر خيرهم يحبوا يعاونوا الفريق، لأن الفترة من جوان تذكر تاع البلدي دخلت في نوفمبر، في شهر نوفمبر 6 شهور تسالوا انفسكم كيفاه مشى الفريق ومن اين جاب الصور. من جوان نوفمبر اللي جات الصور كان خزينه فارغه، اللي جات الصور تسالوا انفسكم بفضل الرجال اللي سلفوا لنا دراهمهم، ومنهم اللي راه جالسين هنا نشكرهم اللي حبيت نذكر اسمهم نذكر، والناس الثانيه ضعفاء بساطه، ما الناس تاع بساطه رحنا اللي عندهم الدراهم قلنا لهم سلفونا. بعض الناس كثر خيرهم ونذكرهم في اخر الموسم، وبعض الناس كسبوا الملايير ما سلفوناش، راه بعضهم سلف مش مدان. هذا جزاء مدينه بوسعاده اللي داروا عليها اموال ضخمه ما قدروش يسلفوا لها 100 و 200 مليون و 50 مليون. هذه بوسعاده قلنا نشكرهم جزيل الشكر اللي داروا فيها الثقه في شخصي، لان عمي يقول لي نمد لك انت على وجهك، والفريق ما حبسش ومشى 6 شهور. اللي يقول المكتب المسير تاع المساعد ما مشاش 6 شهور هذا كان يجي يتعرفوا كيفاه هذا مده. ما صورناش حكينا في الفيسبوك. صورنا قلنا نشكر الناس اللي دعموا الفريق اللي حبوا الفريق رغم
اسمع انا قلت لك 20 ولاد معطاهم بارك الله فيهم بوقته، وكذلك نشكر الانصار الاوفياء فهمني بغض النظر عن الابداع، لان المناصر هو اللي راه يبكي الفريق، هو اللي راه الناس كامله يديبلاسي فيه نتاع يحسب الصواب يحسب نتاع، هذا عنده الشكر الجزيل رقم كاين اللي ما عندوش حتى عشاء مسكين ويروح يسافر له الشكر والعافيه. قلنا من وضعه في ثقة في شخصي واستمر فيه من الموالد في الايام الصعبه، في الايام الصعبه هذه الناس اللي كانوا من المساعده ما عندهاش دور المسؤولين ما قدروش يعطوا الخطره، هذه الناس البسطاء عاونوا الفريق كثر خيرهم من 300 من 400 وبيشارك الفريق وراه الحمد لله حتى الان. وما نحكيش لان التقرير المالي هو اللي يحكي، الهضره هنايا قضيه التقرير المالي يقول لي الناس تاع ويقول هذا الجميع يخدموا الجميع، ولكن الناس ربي يهديها الخير مصلحه مع المساعده كيما تاع الحاج كيما تاع البشير تاع زريوم تاع عزوز تاع زقراس واحد من الجميع. اليوم انا فيه قدوه واحد اخر فيه وانا كل عيني شدوا بكري فريق هذا كل واحد عيني يشد انا اول اسمع نشدوا بكري شدوا في وقت الصوار ما يشدوش في وقت النهار اللي كانت تهز الناس بالساشيات وتحطها في الديار. المهم قلنا هذه حوصله نزيدوا نعطي بعض الداعي الفريق كيف التحضير تاعو وكيف الاخر. قلنا المكتب المسير قام في العاصمه الجزائر العاصمه ولاو وضع كل تصرف تحت تصرف اللاعبين كل الامكانيات الماديه والمعنويه التحضير فهمني داروا تحضير جيد رغم المشاكل الماديه، ولكن رحنا ودرنا ستاج في تونس ودرنا نوبر ستاج في اسطواني تاع الانترفال تاع ما بين فازرات وفازر وفي الميركاتو جلبنا 3 لاعبين لان شفنا فريق مخاص للاعبين ثاني جبنا 3 لاعبين ومنهم لاعبين هاكا نشوفوا راهم هازين الفريق راه تشوفوا منهم الشاب الغربي منهم بيطا منهم لاعبين على حساب النية تاعنا وحساب المعطيات تاعنا اللي عطاوها لنا عيطنا اللاعبين الحمد لله ونشكرهم بالجهد تاعهم. بالنسبه لنا احنا كتاع وهذا راكم تشوفوها انتم على الجميع النتائج احنا بالنسبه لنا كانت نتائج ايجابيه ولو متواضعه، ولكن دائما ناخذوا الامكانيات الفريق جد محدوده وفريق ما عندوش مداخيل عنده لا البلديه ولا السكونسو الولايه دايرين معنا مداخل ماشي يقدروا يزيدوا الفريق في هذا المستوى، لان المستوى اللي نقولها لكم فريق من 15 مليار والفوق ما تحكوش عليهم كلهم، هذا فريق ناسيونال دو بروفيسيونيل مش لعب يشوفوا الناس بالمنطلق ويسخنوا قال دخل البال ولا في التيران صافي الله بيت تروح بها راه امور كثيره قلنا نشكركم على الاستماع وبارك الله فيكم وشكرا، ونقدم الحصيله الماليه الامين المالي قدم الحصيله الماليه الرابطه الوطنيه لكره القدم 145 مليون، العالمي للبلديه 3 مليار، 3% تاع البلديه 80 مليون، معناتها البلديه عطاتنا 3 مليار 80 مليون 3 ملاير و80 مليون. جاعدي سنه العام اللي فات 300 مليون، سنه سيدك عطانا 100 مليون، كثر خيره فريقو هذاك اللي راه فيه في الاستاد هذيك تاع لا بيبليسي وفالو بيبليستير عطانا 100 مليون او خارج بوسخانه. موبيليس
عطاتنا 400 مليون عن طريق سبونسر. السبونسر يا سكولا بلاك راهي صح. البلديه الولايه ندوزو الولايه الفون الولايه فون الولايه عطانا 300 و300 عطانا 600 بمعنى مجموع الايرادات 25 مي 25 مي 2014 و 31 12 2014 دخلت لنا 4 ملاير و 325 مليون 4 مليار 250 مليون. هذه اللي دخلت لنا في الفتره الصعيبه هذه هي. فريق كان يقولوا 11 مليار و9 مليار و13 مليار وانونسوا حتى في الى صحيح. دونك هذا يشيف الريال وهذا هو مخدوم عند محافظ يستفيد هذا وعند محافظ يستفيد. انا نتاعي هاورها وهذا ولوكاشي تاع محافظ والسيد اللوزي انا عطيتو كوكي فوالا نعودو فاهمين واش راه كاينه. دونك هذا هو الواقع لا هذا القهاوي لا هذا لا لا هذا هو 4 مليار 250 مليون من 25 ماي 2014 الى 31 ديسمبر 4 ملاير و 325 مليون. فوالا لا ما صراحش. شوف 4 مليار 325 مليون 4 ملاير و 300 شوف 4 ملاير و 325 مليون. هاني وريتكم منين جات المصادر تاعها لي ريسورس منين جاو. ولكم بلديه عطاتنا 3 مليار زايد 80 مليون تاع 3%. لو فون دو ولايه عطاتنا 300 و 300 بمعنى 600. جعدي فريكو عطانا 100. موبيليس عطاتنا 145 مليون. هذا كان عندنا رصيد وكان عندنا رصيد في لي باساسيون كان عندنا رصيد 500. هذاك مش ايراد هذاك رصيد هذاك رصيد 520 اللي ستاتير اللي قبضناه لي باساسيون من الاداره السابقه. هذول هما لي روسات هذول هما المداخيل 4 مليار 325 مليون صح. المصاريف 4 ملاير و700 و45 مليون و400 و 81995 47 454 819,95. هذه المصاريف جلوبال من 25 ماي الى 31 ديسمبر. تحبوا اسمع سؤال و745 مليون و400 81,900.95 سنتيم 95 سنتيم. فيصل الأرصدة النهائية الصندوق 300 دينار 300,000. عندنا حنايا دو بانك عندنا دو بانك بداية مسيلة وعندنا بي ان بوسعادة. بي ان بوسعادة عندنا 500 ألف و64,200.39 سنتيم. بداية مسيلة عندنا 4 ملايين و828,200.94 سنتيم. وعندنا مشكل عندنا 4 مليون السنتيم ولا الدينار؟ السنتيم 4 ملايين و800. جاب الرقم باسكو راه ما عطاكش لو سولد انيسيال تاع 5 مليون دينار. ما عطاكش 5 مليون ما عطاكش. لا السولد ما عطاكش. ما عطاكش حددوا قبل تالي. باسكو السولد سي با روسيت. مش روسيت سي با روسيت. السولد هو باقي 520 تضيف هاد لي روسيت. دير لا ديفيرونس تاعك ما بين لي ديبونس يخرجوا لك هاد لي سولد الارصده. كاينه عندنا حاجه عندنا 115 مليون راهي بلوكي او نيفو دو لا بانك دي ان اللي راها اوليتيش في الشراء. وسعاده اتاكيت ان جوور
زيف هنجوال راح زيف مادام دخلت في الشرع راه محجوزه المبلغ ما تتنسش 115 مليون من لاروسات اللي قلتها لكم ما تتمسش حتى العداله تفصل. هو مزور سلك وقال ما سلكتش تعسيله نقول لكم مسلم هذا لابيس اتاكاتو اون جوستيس المبلغ هذا راه مقيد راه محجوز اون اتوندون العداله في القضيه فوالا هذا معناتها راه ما يتنسش. بس هذاك ساكت اليوم واش ما تبناش بدك تقولوا مش معارضين احنا كده ما يرى على سعيده انا دابا نديروا بالاجمال انا نبي معارضين نقدرها بالاجمال اخويا نشكركم وبارك الله فيكم على الثقه هذه ويحفظكم ان شاء الله.